روحوا احكموا في اي حزب. ها عندكم شبه الجزيرة، احكموا مثل. لكن مكة والمدينة لازم الامة العربية والامه الاسلامية هي التي تقوم عليها. من سيخطب في الحج؟ علاه عمره ما يخطب الجزائري، لا ما يخطب تونسي، لا ما يخطب مغربي، لا ما يخطب مصري، دائما يخطب سعودي. تاعكم هذه سرقه وسطوه على الحرم المكي والحرم المدني لفرض ما تريدون انتم. علاه ما يخطبش قدوة المرة هذه يخطب لنا، ها يخطب، انا ماذا بيا يخطب واحد اخر، ما يخطبش الا على العام هذا السعودي، ويخطب حر. لا بد ان نفتك مكة والمدينة من النظام السعودي وردوها للشعوب الاسلامية. هما يديروا الهندسة، هما اللي يبنيوا. بقات الان فتنة كبيرة يا خاوتي. زيد حاجة ثانية، غلقوا مكة البيت الحرام، غلقوها وسدوها بماذا؟ بالعمارات. لو كان كانت هذه في الدول عند الدول الاسلامية ما يديروا لهاش، يديروا لها تخطيط ونديروا بناء خاص. الجزائر عندها مهندسين، وتونس عندها مهندسين، والمغرب عندها مهندسين، وموريتانيا ومصر. قال هاو الحرم المكي والمدني، والسعوديين معليش جزء منهم، معليش يجي نهار يخطبوا، معليش بصح نهار كامل انتم تخطبوا. يا سيدي انا جزائري رايح للمسجد الحرام، نهار يخطبوا في عرفات واش يقول؟ يقول اللهم احفظ الملك واحفظ الولي العهد وولي ولي العهد، والناس يقولوا امين. ماشي تاعنا هذا. لازم تجيبهم خايمة نتاع كل الحكام والملوك وتعلم واحد واحد ولا لا؟ خاص هذاك بالك التونسي ما يحبش نتاع السعودية، ونتاع المروك ما يحبش نتاع، صحيح ولا لا؟ تخطب الناس، وشكون قال باللي هذاك ولي الامر تاعك ماشي تاعي؟ انا هنا بالحج، حج تاع السعودية ولا حج تاع الامة العربية والامه الاسلامية؟ كذا تجبرني ندعي.